Bonjour. اليوم غادي نديرو دي نوسيون دو باز في الشيمي اللي سحقوهم في البريمي سيمستر تاع بروميير اني. النومبر دو مول، عدد المولات كنا نعرفوه نورمالمون في الليسي، اللي هو ان بيتي تام على غران تام. بيتي تام هي لا ماس كتله، و غران تام هي لا ماس مولير كتله موليه. عندنا لي موليكول اللي هما الجزيئات، لازم نفرقوا ما بين الجزيئات والذرات. اتونسيون، هي عندنا لو نومبر دو موليكول، كون يقول لك حسبه لنا. هنا راني نعطي كل مصطلح في الشيمي المرادف تاعه بالعربيه والقانون تاعه اللي نستعملوه. عندنا نومبر دو موليكول بيتي ام فوا ان ا سور ام. ان ا شينا نومبر دافوكادرو، عدد افوكادرو اللي نعرفوه. عندنا لاطوم هما الذرات. نومبر عندنا هادو عندهم نفس القانون. الفرق تاعهم، الفرق هو في الام. دوك نديرو سؤال تمرين تاع التمرين صغير نبينو الفرق فيه. شي الحاجه المعلومه اللي لازم نعرفوها، المعلومه هي سيكو الجزيئه متكونه من ذرات. الجزيئه متكونه من ذرات. لو غوبا متكون من وجبات كيما هكا. عندنا توجور لاطوم هي حاجه صغيره على الموليكول. كيفاش هادي؟ باش وكاو نسينا شكون متكون من شكون. تفكروا لاطوم صغير على الموليكول، معناتها الموليكول متكون من بزاف دي زاتوم. هذه ما لازمش ننسوها. بالعربيه انا كتبتها باش واحد ما ينساش. الجزيئه هي عباره عن مجموع ذرات. الفرق ما بين هادو، هنايا نديرو ام تاع الذره، وهنايا نديرو ام تاع الذرات كاع اللي مكونين الجزيئه. مهم دوك في التمرين نعاودو نزيدو ناكدو على هاد النقطه. عندنا حاجه جديده تعد بريسك جديده علينا، بورسونتاج ماسيك. بورسونتاج ماسيك شو اللي يقولك حسبه لنا هو لي ماس انيسيال على مجموع لي ماس فينال. معناتها الكتل اللي عندنا، الكتله الاساسيه اللي عندنا. باغ نقولوا رانا نديرو في تمرين خلطنا الماء والزيت ومش عارفه انا البن وما على باليش. يقول لك حسب لي بورسونتاج مارسيك تاع الزيت. ندير لا ماس تاع الزيت على كاع لي ماس الاخرين. لا ماس تاع الزيت تاع الماء والبن مهم خلوطه مي بون هذا هو البرينسيپ تاعها. لو ميم سي بريسك لو ميم. عندنا فراكسيون مولير ولا ما عندناش ان بورسونتاج، ما كاش بورسونتاج. هنا هذيك تحسبوها في لافين غادي تلقاو حاجه فوق لو بورسونتاج. بيان سور عندنا فراكسيون مولير نرمزو لها باكس. نرمزولها باكس هي ان. هنايا بلو نومبر دو مول، هنا نخدمو بلي ماس وهنا نخدمو بلو نومبر دو مول. ما لازمش نتخلطوا. كيفاش نتفكروا ما ننسوش بورسونتاج ماسيك ماس. نتفكروا وحده تجينا الاخرى الزوجه سهله. بون نروحو نديرو ان اكزرسيس، بتي اكزرسيس سهل حلو فيت في. انا كتبت هنا وهذه نخليوها حدانا باسكو غادي نسحقوها. الخردة هذه من شو قالوا لنا؟ لا كيستيون تاعنا calculer le nombre de moles de molécules et d'atomes contenus dans 0,5 g d'oxygène. شو طاونا في المعطيات؟ طاونا هذه جمعتها هذه ام واحد هو 16 غرام على المول. ايوه حنايا نعرفوا بلي الاكسجين هذه غير الاكسجين اللي من عند ربي هو كاين او2، ما عندناش غير او وحدها هذه. ايوا الحاجه الاولى غادي هنايا نفرق. عندي الاو وحدها اللي هي 16، هذه لاطوم. والاو 2 اللي حنا نعرفوها او 2 معناتها بلوتو الام تاع الاو، وهنايا الام تاع الاو 2 تسمى 16 فوا 2 اللي هي 32. هذه سي موليكول، نقولوا موليكول دو 2، نقولوا اتوم دو. زعما كينا او. جيسبر كو حاجه سهله ومفهومه. بون قالوا لنا كالكولي نومبر دو مول. عندنا ان هي بوتيت ام على غران ام. عندنا بوتيت ام 0,5 غرام
وعندنا الام، تسمى هنايا نديرو ام او دو على ام او دو، تسمى 0.5 تاع الاو دو على 32. كيفاش جبنا؟ بالك واحد هنايا بين قوسين واحد ما على بالاش. حنا الام تاع الاو دو تسمى زوج في ام تاع الاو وحده تسمى زوج في 16. بون هادي نحسبوها، حنا ما يهمناش الحساب، المهم الطريقه والقانون نكونوا فاهمينه. مي بون هنايا غادي نلقوها 0.15 مول، وحده تاع النومبر دو مول، عدد المولات. تما شحال غادي نلقى من مول؟ الزوجه قالوا لنا موليكول، عندنا النومبر دو موليكول شو قلنا قانون هو بوتي ام في ان ا. ان ا تاني عدد افوغادرو، تاني كاين اللي يمدوه كاين اللي ما يمدوش، ولكن من الاحسن الواحد يحفظه، تحفظ على غران تام تاع لا موليكول تسمى تاع الاو 2. دونك هنايا عندي 0.5، عندي عدد افوغادرو 6 في 0.3 في 10 أس 23 على ام تاع الاو 2. دونك نديرو 32. ايوا نحسبو ساهله ماهله. اي صحيح شحال لقيناها بوراني باينه بلي نوقف الحسابات. 10 تشاه نومبر دو كوا دو موليكول. دونك الوحده هي موليكول. الوحدات حاجه مهمه للناس تعطيهاش اهميه. بو نحو الاخرى لا ديرنيير قالوا لنا عندنا نومبر تاتوم، نفس القانون مي شايله الحاجه اللي تبدل كونتين. دونك عندي ام ان ا على الام تاع الاو 0.5 عاود رانا عند الكتاب الجميله 6 في 0.3 في 10 أس 23 على 16. هذه لقيناها 1.882. الوحده هي اتوم. هذه حد الان جيكرو حاجه سهله ماشي صعيبه بزاف. غادي نحبسو هنايا في بون جسبر حد الان فهمتوا حاجه الاساسيه قوانين صاي وعاودنا مش حاجه كبيره. هنايا اللي كاين بزاف اللي تخلطوا، مي بون نتوما لازم ما تزيدوش تخلطوا، تفكروا باللي لاطوم صغير على الموليكول. دونك موليكول متكون من دي زاتوم. باغ اكزومبل نقولوا عندنا، غادي نعطيكم مثال، نقولوا عندنا H2O. H2O c'est quoi? H2O c'est une molécule, mais le H ou le O ce sont les atomes.